السلام عليكم خوت، لاباس عليكم خوت؟ انا غادي ليستي واحد الكتاب قلت لكم هذا ديال الكروس وورد. ديجا ليستيتو داكشي، غنوريك انت الطريقه كيفاش بسرعه. المهم دير جيم، دير بارطاج، خلي خوتك يستافدوا، كومونطي، دير ابوني، عاير ما دير والو، دبر راسك. المهم مسوقيش انا. المهم من الاخر قناه ديال الشعب ديالكم هادي يا خوتي، اللي بغا شي حاجه نعطيها ليه هاكا بحال مريح معايا في قهوه. اولا نحتاجو كتاب اللي بغينا نيشو فيه، مثلا بحال هذا عجبك ياك، كنزل عاوتاني نشوف لك عندي شي حاجه اخرى عاوتاني ناخد ماشي كلمه لا. كنحتاج KDP ديالنا، نحتاجو HTML5 HTML فيه HTML ها هو بس هادشي صافي خليه امشي صافي سيبو ماشي مشكل. نحتاجو هاد السيت، خليك معاه ديال سميتو اسيدي فري ارتيكل سنيبر. هاي فري تيري في سيت ارتيكل تيري في سيت سبينر، واخا معروف وبوك بولت. صافي كنجيو للكتاب ديالنا. اولا في التايتل ديال الكتاب كنكتبو داكشي اللي كيكون هنا، يعني بحال هكا، بحال دابا هادشي اللي كاين هنايا هو اللي غادي نكتبو في الكتاب، يعني في التايتل هو اللي عندي في الواجهه. السبتايتل كناخد شي كلمات اللي يكونوا فيهم لي كيورد، بحال هو عندهم هنا ميديوم ليفل بيزل تو تشالنج يور برين. شوف انا الطريقه كي درت ليه، هزيتها بحال ما كوبي كولي وعدلت عليها، زدت على اكسبير، فهمتي؟ صافي. وهاد اللورانيه to give your brain a workout غادي نجبدها، كاتبه انا اللور في الكتاب، فهمتي؟ عندي كاتبه ها هي. المهم كنجيبو نحطو هنايا السميه ديال الكاتب. كيفاش كندير لها؟ كنعزلهم بحال من هنا، برين العقل يعني دماغ، ستايل بوزل داكشي عندو علاقه، وقلب واش هاد السميه كاينه راه ما تلقاهاش. ديسكريبسيون خوتي كيفاش ديسكريبسيون، كنجيو لعند خونا تنهبطو الديسكريبسيون ديالو. ها هي شا الى كوبي هاكا هزها كامله تقاشر بحويجه ياك. كنجي HTML تنحط الكتابه هنا، سمحولي فوالا بحال هاكا. نحط التيست ديالو هنايا، كنجيبو هاد التيست الاول، نمشي لهنا كنحطو في هاد الجي عمر هاد الكابتشا. هاد سبينر كي جن التيست نفس المعنى ولكن مكتوب بطريقه اخرى، فهمتي؟ كدير سبين تكست. لاحظتي معايا هاد الكلمات غالبيتهم غيتغيروا، حتى الحقوق ما كتبقاش فيهم. هاد نفس المعنى ويلز هي لي بيزلز. انا كما قلت لكم غير هاد ويلزيك نجي لحدا كاع نحب and homework give your Facebook and exists الشيء تيست كامل تغير. صافي كديرها تترجع كدير كوبي كولي فوق من الاخر او نزل الاخر، نفس العمليه. انا ما عنديش 75 فهمتيني، عندي بلوس 40، ندير بلوس 40 مثلا، وندير هنايا اكسبير، فهمتي؟ انا ما عنديش ايزي، نجي لهادي ديالي هات بسم الله الرحمن الرحيم. صافي بديت هاديك الاكسبير، حيت ديجا صوبتو وانا عارف. المهم
صافي كتجي هو هنايا تحطو هكا تعمر هاد الكابتشا، تسنى واحد اللحظة ديال الاستغلال ديالهم وكدير سبين تكست. شو التكست finish to end beginning. فين هي beginning؟ هي هاهو تيستبدل نجي هنايا نحطو بلاصة الآخر، وكذلك هاد السطر نحاول نصحح الكلمات اللي بغيت. اللي انا ندير هارد هو مدير ايزي، ندير انا هارد، درت انا اكسبير هو مدير شي حاجه اخرى. المهم نحاول نتماشى مع النص ديالو. صافي كيف ما كنكمل كنزل ليه هذا، فهمتي، تنمشيو كنحطوه هنا. ماشي هذا اللي مقاد، هذا وخاصو يجيك بحال ما كون مفيش الحموريه هادي حدو نفس لا باي خليها ما تبدلش. صافي كتهز هاد التيست هذا هو HTML تتحطو في الديسكريبسيون ديال هاو هانت انا حاط 40 اكسبكترو باللعيبه. انا اللي مصوبت الكتاب ها هي كيوردز. ها نشوف معايا ها منين تنجيهم. كنمشي لجوجل كنمشي لشارجي هاد لابليكاسيون. ها هي كيورد ايفريوير. فين ما كانت كتبت لي كيورد ديال حاجه ماشي ضروري خصكم عندي شي حاجه مدفوعه ناخد منها. صافي كدير مثلا انا عندي بيز الكروسورد صفة هامة لما نقلب على النيش هما برينتر ما خدامش ليا. شوف هذه جيم ميكر لا فور بيجينر ياك هانت هما نيت كروسورد فور بيجينر. هادي شناهي سمحوليا انا متسفهم هاي كروسورد ماشي شي حاجة اللي صعيبة. تهانت باش نبدل لكم الفكرة ندير نوتبوك بلاش يا سيدي نوتبوك أو some sense some والله ما كنعرف نكتب. ضروري خاص تكون عندك مع لونغلي باش تولي واعر. تسناو يطلعوك لي كيورد هنا في الجناب وتاخد دوك لي كيورد قلب بوكبونت وقلب ليه KDPROCKET. المهم كونيكسيون راه عندي اخوتي نوريكم باش نكونيكتي غيهرب ليكم. كملوا الدرس ديالنا. صافي كنا كوبينا هذا HTML كتوريك لهادي كتدخل لي كيورد وريتك الطريقه كيفاش. ها من جوجل ما تمشيش بعيد. كاتيجوري ها السيدي هذا السيد عجبني كيفاش كيبيع فين كيبيع علاش كيبيع. هانت باش ما ندوخش كنهبط لهاد البلاصه فين كاينين المعلومات ديالو شحال من صفحه عندو كدا يعاود نهمو. كنشوف هنايا ها اللي بغيت هنا اكتيفيتي بوك وبوز شي فين كاينين. كنجي كروس وورد هادي كوبيها في البوك بولت كنجي كتفتح مثلا على هاد الشكل هذا. كلشي عارف كاتيجوري فايندر كلشي عارف. المهم كنحاول نزرب بالخوت باش منطولش هاد الفيديو. فكرة عامة وصافي. وضع باك اللي عجبك كتمشي ريسورس كاتيجوري فايندر. هاي شا باش تعرفوا راه كونيكسيون عندي حتى هذا كيبغي كونيكسيون مزيان. هاد اللويسيال هذا باش بالزربة كيطلع انا شايف خاصني نسيب بريمات سفل. قلب عليها شي فين رقم نو فيكسيون و جونفي الفيكسيون.
خلي يمشي. عندناش اكتيفيتي حنا، عندنا جيم بيزل، عندنا شي حاجة أخرى مثلا. صافي حنا لقينا كنمشي نون فيكسيون بعدا هي الأولى. هاي ندخل هنا نون فيكسيون مكتوبة هي بحال هي الأولى. تشوف الثانية جيم، تقلب ولا جيم، تبقى شوية تبان لك جيم ميمكنش متكونش. وانا اصلا مكروش. ها هي جيم هادشي كروس وورد. هاي تفتحها جينيرال حتى اصلا ديال كروس وورد مثلا بوزل. انا عرفت راسي فين خصني نحط الكتاب ديالي. صافي جيم بلين، ماشي جيم بلين. هاي الله يعطيك، لا هي هاديك جيم. صافي انا عندي حطيتو فين بغيت، حط في مون فيكسيون جيم. حتى الا بغيت نخرج من هاد مون فيكسيون نمشي خليه هنا كعد مع امو هنا. صافي كنوريك عليها هادي والله باقي ما عرفت علاش كتلايق هادي والله. المهم سويفو العملية الثانية. فهمتي كتكون هاد اللعيبة هنا باقا صفرا، كتكليكي عليها كيخرجولك الباركود ديالك. ها هو ماشي تمشي تحطو في الكوفر وتعاود تابلوديه ولا تحطو في الانتيريور الداخل قبل ما تابلوديه هنايا ممكن. صافي كتاخد العبارات اللي بغيتي. هذا مشكل عندي ما عرفتش شنو هو. يلا كنت كنهضر على الصديق مع الصديق عليه. انا اول مره كنطيح في هاد اصلا هاد العبار درتو 8:30 8:30 عطاني هاد الميساج. ان شاء الله نعرف الحل ديالو. المهم الكوفر اللي قلت لكم، ابلودي الكوفر، كتابلودي الكتاب ديالك، كدير البريفيو باش كتشوف الكتاب ديالك واش محطوط مزيان ولا لا. هذا هو اللي جاني عجيب، هو هاد الميساج. ولكن البريفيو كتباع نديرو نية الطويرة امور مزيانة. اشنو دابا غيبداو يبانو الصفاح. كتبان هكذا ما يبان، ماشي شي حاجة اللي صعيبة. صافي ابخوف بحال منظنش بانه غيتليست. المهم انا وريتكم الطريقة في الفورمات الاخرين راه كيدوز هادشي. والله ما عرفت. المهم انا تنشرح لك اصلا ما غاديش نلوح هاد الفورما ما خداماش ليه. 8:30 انا كنخدم على 8:30 11. الحمد لله عندي فيها مبيعات. انا قلت لك اسيدي شحال ما عنديش الحق نكتب شي حاجه. نمشي شي صافي وكتكليكي هنا. سي بون. دابا ما نقدرش لحقاش عندي واحد المشكل في الداخل ديال الكتاب. نقدر نكتب حروف اقل نوع هما سيدي 7.7 7.68. الرقم العجيب. هذه اللي بغا يديرها ما بغاش يديرها ما عندي ما ندير بها. المهم شي حاجه اللي ماشي هي هذيك ما عرفتش شنو هي. تنشوف هاد البروبليم شنو هو. عمرني طحت في هادشي الصراحه. هذا مرة غادي وكيكتشف. ها هو بدر الكتيب ديال البارح حتى هو بغيتش نبيبليه وكنت كنحاول انني نصلح شي اغلاط فيه داخل.
المهم ها هو وهذا ان شاء الله يا رب يرجعوا ليه. يلا الاخوان خليكم تستمتعوا مع راسكم ان شاء الله.